السلام عليكم la famille الحباب، ان شاء الله تكونوا لاباس بخير. انا جبنا لكم سلعه top، دخلنا لكم claquettes جديدة عيادي، دخلنا لكم claquettes orthopédiques، كاينه في الديور، كاينه في لوي فيتون، كاينه في سمايل. دخلنا لكم motifs باهيين. بارطاجيونا ال live خاوتي، نعطيكم الموديل. طلعونا ال live خاوتي، طلعونا ال live، بارطاجيونا ال live خاوتي، نعطيكم les modèles في claquettes، فيهم les couleurs وفيهم les pointures. كاينه اللي فيها من 37 حتى 40، وكاينه اللي من 37 حتى 40. بارطاجيونا ال live خاوتي. سلام، تفضل مين. بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو. شوفي نعاتهم هذوك. هذا باهي. بارطاجيو ال live خاوتي، تعجبوني هكذا يبدا يطلع ال live وبعدك يبدا ينقص. صباح الخير، صباح النور. خاوتي الموديل هذا اللي هذا موديل جديد دخلناه لكم غير اليوم برك، دير 90,000 برك. موديل top ربي يبارك فيه، les couleurs فيه الجون والاورانج والبلو والنوار. البوانتير من 37 حتى 40، ال pointure من 37 حتى 40 خاوتي. هذا موديل عياتي، ها كيما راكم تشوفوا. فيه ال rose تاني والباش، ها ال rose وال beige تاعه كيما راكم تشوفوا. الموديل هذا اللي خلاص رانا زدنا دخلنا لكم منه ثاني. الموديل هذا اللي خلاص راكم موصيين عليه بزاف، رانا زدنا دخلنا لكم منه. le pointure من 37 حتى 40 خاوتي. فيه les couleurs، فيه noir، فيه l'argenté، فيه الباج، فيه بزاف، فيه ال vert، ال bleu. le pointure من 37 حتى 40. هاك زيك يعلق هذه في المانكا برا. les pointures فيهم من 37 حتى 40. هذا وخلاص وزدنا جبنا لكم منه. دخل هذا ثاني موديل جديد خاوتي، ها كيما راكم تشوفوا جاي منا هكذا كيما راكم تشوفوا. ال pointure ثاني هذا من 37 حتى 40. فيه les couleurs، فيه ال noir وال blanc وفيه ال gris وفيه ال rose. هذا ودخل هذا ثاني موديل جديد، ها تاع البابيون. هذا ثاني موديل top ربي يبارك كيما راكم تشوفوا. موديل تاع البابيون فيه les couleurs، فيه ال vert، فيه الباج، فيه ال bleu vert، فيه ال bleu. les pointures من 37 حتى 40. les pointures راه من 37 حتى 40 خاوتي، ها كيما راكم تشوفوا. وفيه ال noir وفيه ال bleu تاعو ثاني. شوف ال noir تاعو قوة ربي يبارك، ها فخامة ال noir تاعو خاوتي. الخير صباح النور. ها خاوتي السلعة، السلعة السومة يا حلومة. هنا ربع 220 اختي. وهذا ثاني موديل دخلناه لكم غير اليوم، موديل top ربي يبارك، بالحرج هكذا جاي من الفوق، style عيادي كيما راكم تشوفوا. claquettes منه وربع وتي معيده مدام، claquettes وربع وتي معيده madame. les pointures من 37 حتى 40 يا خاوتي. فيه ال rose، فيه ال bleu ciel، فيه ال vert، فيه ال bleu، فيه الموف. دخل هذا ثاني ديور، ها كيما راكم تشوفوا ديور. هذا ثاني قوة ربي يبارك. هذا ثاني راهم يدومونديو عليه بزاف في la page، ورانا جبنا لكم منه ديور. هذا سومة 90,000 برك خاوتي، على بعضها ال claquettes 90,000 برك. ال solde راهم داير حالة على بعضها ال claquettes 90 برك خاوتي. ال solde راهم داير حالة كيما راكم تشوفوا. فيه ال marron، فيه الروج، فيه ال jaune، فيه ال rose. هذا هما les couleurs اللي فيه. كاين في الموديل هذا هكذا تاع السلك، وكاين في الموديل هذا هكذا simple. هاو ديور هكذا simple. هذا ال simple تاعو فيه البوردو فيه ال rose. وهذا موديل جديد تاع الحرج كيما راكم تشوفوا. les pointures من 37 حتى 40 فيهم اختي les pointures هذوك. دوك يعطيك ارواح زكية. هذا الموديل مزدنيش دخلناكم، يا اصبرني ندير live اخويا. هذا ها موديلات القدم هذوم كاينين. وخاوتي هذا ثاني فيه les pointures، وهذا موديل جديد ثاني. هذا موديل top، ربي يبارك. هذا راه داير 130 خاوتي، باش مش تجي واحد تقول لي داير 90 و 90. هذا راه داير 130، فيه ال blanc، فيه ال bleu، فيه ال noir، فيه l'orange وفيه الباج خاوتي. هام les couleurs اللي فيه. هذا modèle top، ربي يبارك. هذا déjà قريب يخلص، رانا غير هذا وين شوي حاطينهم، راهم قريب يخلصوا خاوتي. هام les couleurs اللي فيه. فيه ال rose تاني، فيه ال rose تاني. السلام ورحمة الله، تفضل. وجبنا لكم ثاني موديلات في l'orthopédique، كاين هكذا في الديور. هذا فيه ال rose، فيه ال noir. هذو هما les couleurs اللي فيه. ال pointure من 36 حتى 40 هذو خاوتي، هذو ال pointure من 36 حتى 40. الموديل هذا ثاني رانا دخلنا لكم منه، ال pointure من 36 حتى 40. كاين الموديل هذا ثاني كيف كيف تاعو تاع اسبوع، هذا رانا دخلنا لكم منه وهذا رانا جبنا لكم منه. هذا modèle top، هذا اللي راكم موصين عليه بزاف، هذا رانا جبنا لكم منه. فيه les couleurs، فيه noir، فيه البيج، فيه ال bleu vert وفيه ال rose. ال pointure من 37 حتى 40. هذا راهم داير 120 برك، هذا 90,000 كيما العادة. هذا ثاني 120 orthopédique. ودخلنا لكم في ال Louis Vuitton ثاني les couleurs اللي خلاص رانا زدنا جبنا لكم منهم. ودخلنا لكم في السمايل، ها كيما راكم تشوفوا بيجاما نعت هذيك. سامحوني دقيقة، ورا وجهك. السلام عليكم. ها البيجامة تاع 50 رانا جبنا لكم منها، اللي هبلتونا عليها رانا دخلنا لكم منها. هذه تلقاوها في المحل الفوق خاوتي. ها البيجامة تاع 50، هذه راهي جات دخلت بيجامة تاع 50. هاي في الفوتو دوك تبان لكم مليح، فيها باب les couleurs تاعها، دخلت بزاف خاوتي. ودخلنا لكم روبة ثاني. ها أربعة تشوزيك ايش تشو روبة. سلام. بيجامات تلقاوها في الحانوت فوقاني خاوتي. ها روبة هذه ثاني تلقاوها في الحانوت فوق. هذو les modèles رانا نعطيكم تاع الروب والبيجامات كل تلقاوهم في الحانوت فوق. ها الروب راني ندير في ال live تشوفوا، ما قدرتش نصورهم. هذو هما. سامعني ميمتي. هاي روب هذه ثاني جديدة دخلت غير اليوم، انا ما نعرفش لهمش مرة زي هذيك دارت. شحال دار والله ما على بالنا ميمتي هذا وين دخلت دوك شوية كذا نعطيك ال prix تاعها. هذو كلهم الفوق، هذو كل طالع الحانوت فوق تلقاه. هذه ثاني روبة جديدة كما راكم تشوفوا. هذا جاب هذه نعتنيها لهم، هذه كيما البارح. هادو هما الموديلات جدد تاع اوروبا اللي زادو دخلوا. هادو الموديلات راكم تلقاوهم في الحانوت فوق خاص. هنا تحت كاينه غير الكلاكات، فوق تلقاو الروبه. كاينه روبه لا بصح ما دخلناش جديد في الروبه، دخل الحانوت فوق هو اللي دخل جديد في الروبه. صورنا البغينات تاع بنات نلقاهم في الحانوت الاخر. الشباب قداه جابادور، جابادور راهم داير 160. هادو هما اللي كاينين. ومرحبا بكم خاوتي عند شيكيب ال fashion، شيكيب بيجاما، وتهلاونا في رواحكم وصحة داركم.